شعر صدري دا يوقع. ها علاوي شلونك؟ هلا بيك. ها شنو علاوي هم جبت افلام؟ يا اخي مو تدري بي انا موت على الافلام يا علاوي. يا اخي هاي صنعتي انا، ابيع سيديات مال اغاني وموسيقى، انت ايش عليك؟ البارحة شفت احلى فيلم بعمرك، خسارة ذا ما تشوفه. فيلم يعني لا فشي يبيتش الصخر على الحديد، مو فيلم. وين شفته؟ عبالك على TV التلفزيون الشباب؟ لا فيلم ما يعني ما طاب للعراق، بعده ما واصل طريبيك. وين ما واصل؟ ما واصل للحدود مال طريبيك، ما شايفها. شوف هو شنو؟ عبارة في قصة حب بين الطبقة الأرزقاقية وبين الفقراء. البنية مخطوبة الواحد من الطبقة الأرزقاقية. زين دول وين تلاقوا؟ مو جايك بالسوالف. هو الفيلم شنو؟ عبارة في سفينة. زين يعني شو اسمها السفينة هاي؟ اسمها تايتانيك، وحتى الفيلم اسمه تايتانيك. متأكد بشرفك؟ اي طبعا. لا شلون؟ لازم الا يجي الفيلم يلا تأكد. خلي احكي لك الاحداثيات هسه، انت شو عليك بالعنوان؟ راح تحكي لي الفيلم مختصر. اي طبعا راح احكي لك منذ بسيطة عنه. مو مثل كل مرة اطلع روحي. هاي البنية راحت تريد تنتحر، وين راحت؟ فوق مستوى سطح البحر. ادري رطوبة لو بنيه هي يا غسان؟ يعني بالسطح ما السفينة. زين. الولد اللي هو اسمه جاك قاعد دا يرسم همين فوق مستوى سطح البحر. اثنيناتهم دا يرسم، ظل يباوع عليها. دبقوا يمكن لان رطوبة عالية همينه. دشيت لزمها. حلو كلش حلو، خوش فيلم. okay عشت ايدك. لا جو اهلها. عسى لا جو اهلها. شافوه عبالك هو دا يريد يذبها بالبحر. زين. فتهموه، قالت لهم لا هو هذا اللي خلصنا تهموه. فمن افتهموا السالفة عزموه على عشاء وخلص الفيلم. لا عشاء رزقاقي، شي خلص الفيلم. تسمع بالعشاء قعد هو وياها. زين. اي. سألها يعني عن مخصصاتها، هي ايش قد تستلم راتب، ايش قد يعني لا عندها قطوعات. لا يعني هو شنو الفيلم؟ اول رحلة الامريكا البلاتينية. بلاتينية اي هي تنشد بالرجل من واحد يصير عنده كسر فعلا. تطورت قصة الحب هناك، السفينة ارتطمت بجبل ثليجي. يعني شنو جبل ثليجي؟ فهمني. يعني ثلج اي جليد لزوجة بي. لو باقين على الثليج احسن والله. زين. فهذا شنو من ارتطمت السفينة؟ زين. انقسمت ثلثين. انا بدي افتهم الثلث وين راح، انا بدي احاسبك انت طلعت روحي بهذا الفيلم. بس هاي فوق ما احكي لك بعدك شايف وعايف. مو هاي الاحداثيات مال الفيلم وين صارت؟ بالمحيط الهدني. هدي خله بيه على باب الله. لا يعني قصدي بالقطن الشمالي. ادري هذا كوكب مخده يا قطن الشمالي هذا. هنا شنو روز اجتها فرصة تهرب، وصلت للحلق رجعت على مود جاك. زين. جاك ايش سوى؟ هم جته فرصة يهرب. وصلت للحلق رجع على مود روز. وانا جتني فرصة اهرب من اول ما انت جيت، بس ما ادري ايش بقيت. ها نسيت اقول لك على سالفة. اكو فرقه سيمفونية هاي ما بطلت تعزف. لا بالله ذولا يعزفون يطقون الطاله، شنو يعني فرقه سيمفونية؟ لك ذولا اللي يلزمون عود اثنين ويلبسون هنا فودكه. باوع لي وين يلبسون؟ باوعت تقول باوعت تقول. لا والله ما باوعت هنا، باوع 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 بس باوع. هاي هنا يلبسون. اتذكر. امشي روح امشي روح، انت مو مال. ما حكيت لك المشهد الاخير ذاك. لا حول ولا قوة. مختصرة راح احكي لك عن هسه راح تحكي المنذ المختصر، صار لك ساعة تحكي. فجابوا قواريب النجاح حتى ينقذوهم. هاي الخمس درجات يعني والدور الثالث. القواريب ايش لقوا؟ لقوا روز جاك مصعدها على خشبه. زين. وهيك لازمها. زين. انت هنا شنو ايش عبالك؟ ايش عبالي؟ انا عبالي طبعا انت بعدك طبعا انا ما شايف فيلم. اي عبالي راح ينقذوهم اثنينهم، كلش كيفت. زين. فطلع بس روز عايشه. زين. وجاك لا جمدان، فرأسا نزل بالمي ومات وخلص الفيلم. لقوا صوره مال روز بيها القلادة عليها الماسة. لك بابا روح، لك روح. مو لقوها الصورة؟ لك بابا روح. فسووا اعلان بالتلفزيون. راح اضربك والله العظيم راح اضربك، امشي من هنا. سووا اعلان بالتلفزيون. ركبني طلعت روحي روح. ركبني روح، ما اريد اسمع بعد. كان التلفزيون ناصف علته. بابا ما اريد اسمع بعد، روح. مو علته؟ قالت لها الحفيده تعال علي دا اسمع. لك روح بابا روح. قالت لها اللي كانوا يحكون على السفينة الان بيها. لك بابا روح. فخابرتهم. لك اسكت لك اسكت. وحكت لهم القصة.